واخيرا اليوم مشينا للقريعه كيف ما كتشوفوا معنا، وجبنا الدجاج الفيومي العشران. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا اشنو خدينا وشنو جبنا. تلاقينا مع حسام العشران، حتى هو بغى ياخذ هذوك ديال السيبيا، العظم ديال السيبيا خداهم، ها هما اللي خديت انايا. قولوا لي في les commentaires كيفاش جاوكم. راه مازال غادي ندير فيديو العشران ملي غنقادوا لهم البلاصة ديالهم وغادي نحطوهم مع الفلالس ديالنا الجداد. الله بشعيب عنده جميع الحيوانات كيبيضوا داك الشيء ناضي الحمد لله. يعني العشران ما غادي الا خديتو شي حاجة ما غاديش تندموا عليها. المهم العشران كاينين هاد الفراخ اللي عرف شي سميه كتبها لي، وكاين هاد النوع ديال كريكر ولا ما عرفت شنو هو هذا، ببغاء ولا ما عرفت. المهم كاينين شي حوايج اللي غراب ديال بصح. خديت لهم هنايا السيكالي من العشران كيف ما كتشوفوا démarrage باش نعاود نعطي الفلالس والفلوس هذاك العزوه والاخرين. راه حسام خدا الدود حتى هو صافي. هذا النهار الثاني، النهار الاول مشيت خلصتهم ليهم، اختاريت جوج اللي بغيت. هذا النهار الثاني العشران مشينا جبناهم باش نجيبوهم للدار. اول محل ديال بشعيب العشران، اللي بغى شي حاجة مرحبا به يجي عنده، راه احسن تعامل واحسن ثمن وعنده جميع الحيوانات اللي بغيتو. زدنا خدينا الماكلة العشران، راك عارفين دابا ولات عندنا المسؤولية، هما درناها في كرتونة، خدينا النجاره عطاها لينا بشعيب الله يكثر خيرو. صافي عشران وصلت هنايا للدار كيف ما كتشوفوا، كنزيدوا ديك النجاره مع النجاره اللي كانت عندنا باش الامور تكون مزيانه. المهم ها هما دابا غنحلوا عليهم، وها هما الفيوميات اللي جبنا العشران راه ناضيين. خليو لي في les commentaires كي جاوكم، امتى بغيتوا الفيديو ديال.